السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتي خواتاتي في فيديو جديد على القناة. الموضوع اللي غنتكلموا عليه اليوم ان شاء الله هو اشنو اللي واقع ما بين بانكيا لاكيشا و سي بي. اشنو اللي واقع هادشي اللي غادي نعرفوه في هذا الفيديو، ولكن قبل ذلك ما تنسوناش من لي لايك ومن الاشتراك ومن تفعيل الجرس فضلا وليس امرا، وشكرا. وبقوا معنا حتى نهاية الفيديو. الفيديو ديالنا فيه جوج ديال النقط رئيسيه. النقطه الاولى غادي نهضروا على الشراكه اللي دارت سي بي مع بانكيا ولا كايشا، وفي نفس الوقت غنهضروا على الاقتطاعات ديال الابناك وكيفاش ممكننا نتفاداوهم اولا نتخلصوا منهم. هو الموضوع فيه جوج ديال النقاط رئيسيه وجوج ديال النقاط كتشغل الراي العام دابا. الا كيهمكم الفيديو بقاو معايا حتى الاخر باش تعرفوا كاع المعلومات وتاخذوا فكره على شنو واقع. اللي كنعرفوا دابا هو ان هاد السي بي اللي هو سيرفيسيو بوبليكو دي امبلو ستاتال اللي هو علاقه بوزاره الشغل، كنعرفوا بان نظرا راه منين بدات البانديميا، منين بدا الوباء من مارس وهما كيعيشوا واحد الضغط كبير، كيتشكاو بان كاين ضغط قله اليد العامله، يعني ضغطوا بزاف لان كثر عليهم الطلبات ديال الناس الارتي، كثروا الطلبات ديال لان كلشي غادي يتقدم باش يطلب المساعده ديال عدم الشغل. اذا هذا كله خلق واحد الضغط كبير على هاد الهيئه هذه، على السي بي خلق واحد الضغط قوي. وشنو عطى ان كاين بعض الناس اللي ما توصلوش بالمبالغ ديالهم او لا توصلوا بهم متاخرين، فوقع واحد الضغط وواحد الاشكاليه كبيره اللي درجه لقاو راسهم بحال في واحد المضيق متراكم فيه ملفات ما كاينش كيفاش يعني يديروا واحد السيروره لهذا العمل هذا. اذا اشنو غادي يوقع؟ وهنا ركزوا معايا الاخوه لانه هو موضوع هو سيف عنده ذو حدين، نفهموا مزيان اشنو دابا هاد السي بي هو غادي اشنو غادي يدير السي بي مع هاد جوج ديال الابناك اللي هي بانكيا ولا كايشا. دار معهم واحد الاتفاقيه، واحد الشراكه. شنو الهدف من هاد الشراكه؟ الهدف هو انه باغي يدخل الداتوس بيرسوناليس ديال الناس، ديال يعني الكلينتس ديال هاد الجوج ديال الابناك. ما معنى هاد الهضره كلها؟ يعني البانكيه ولا كايشا غادي فاسيليتيو لافورماسيون، يعني غيوصل المعلومات الشخصيه ديال المنخرطين ديالها اللي هما عندهم علاقه مع هاد السي بي. يعني اشنو معنيت هاد الناس اللي كتخلص من السي بي وعندها الكوينتات ديالها في البانكيه ولا كايشا، فالسي بي غادي يدخل لافورماسيون ديالك في الكوينطه ديالك وغادي يشوف شنو عندك. علاش هادشي كله؟ قال لك اسيدي باش يشوفوا بحال غيديروا بمعنى اخر بحال واحد الغربال، غادي يغربلوا الناس يعني اللي هي في حاله هشاشه وفي حاله وضعيه سيئه. معنى ان شنو كيفاش غادي يعرفوا هاد الناس بانهم راهم عندهم هشاشه وانهم في وضعيه مزريه؟ هما غيشوفوا الكونت ديالهم اشنو فيه. معنى عندك مدخرات ولا عندك شي حاجه في الكوينطه، فانت كتسمى دابا بلاتي عندك ما تاكل تسنى. غادي تشوفوا الناس اللي ما عندها والو. هذا هو يعني هذا هو الهدف. القراءه ما بين السطور هادشي اللي كاين هو ان السي بي غادي يدخل المعلومات الشخصيه ديال الكوين ديال الناس المنخرطين في بانكيا ولا كايشا باش يشوف او لا يعني بحال نقولوا يقلب على الناس اللي هي في حاله في وضعيه هشه، يعني بحال هما الاولين اللي خصهم يتوصلوا بالاعانات ويتوصلوا بالمستحقات ديالهم. وهادشي كله راه كاين في المقال. اذا هذه النقطه الاولى. اذا نركزوا مره اخرى ان بانكيا ولا كايشا راه غادي يسهلوا ولوج السي بي السيرفيسيو بوبليكو دي امبلو ستاتال، غادي يسهلوا ليه يدخل البيانات الشخصيه ديال كل واحد. بطبيعه الحال غتقولوا لي باش يدخل نحسبوا هاد الفيرما، ولكن ما نساوش بان اي حاجه غادي تدار فهي مسنوده بالقرارات على اننا حنا في وضعيه
عندهم وضعيه يعني منفرده، وان الان كاينه واحد كيف كنقولوا الوضعيه الحاليه ديال حاله تاهب قصوى نظرا للمرض ونظرا لانتشار الوباء وهادشي كله، فهما غيلقاو راسهم عندهم الحق يدخلوا ويشوفوا اشنو كاين في الكوينتات ديال الناس. علاش؟ باش يشوفوا هاد الناس اللي هما دافعين الملفات ديالهم للسي بي واش فعلا عندهم حقيه وعندهم اولويه بانهم ياخذوا المستحقات ديالهم، او لا مازال، او لا يعني ماشي كيف نقولوا مازال ما محتاجينش في الوضعيه الحاليه. اذا هذا هو المقال الاول. يعني هادشي اللي كاين في الموضوع اللي حنا بغينا نهضروا عليه. الموضوع الاول ديال هاد الشراكه اللي غتوقع ما بين السي بي وما بين بانكيا ولا كايشه. وملي كنهضروا على بانكيا ولا كايشه فكنعرفوا بان كاين واحد القطاعات، مثلا كايشه كتقطع الناس ديالها كل 3 شهور كتقطع لهم واحد 60 ديال الاورو. يعني 60 ديال الاورو راها تقريبا في العام توصل 240 اورو ديال القطاعات، اللي هي شويه قاصحه في الوقت الراهن وصعيبه. كيفاش غنقدروا نتفاداو؟ مثلا بالنسبه لكايشه اش كيقول، يعني اي بنكه غتبغي تفتح فيها في كوينتا كيخصك تكون عندك النومينا. يعني تكون النومينا كتدخل دائما لهذيك الكوينتا، وكيشرطوا عليك تكون عندك واحد الترخيطه ديال كريديتو انك تقدى بها واحد 2 المرات، على ما اظن 2 المرات في الشهر باش ما يقطعوش ليك. يعني كاينين واحد بحال نقول قيود. نرجعوا ونفسروا شويه بشويه. لا كايشه كاينه واحد النقطه اللي نقدروا نديروها وما يقطعوا لنا حتى شي حاجه. اولا الا عندك شي بانسيون كتدخل ليك قليله كتوصل واحد 500 اورو او لا قل من 500 بحال هكا، فكتقدر دوز ودير كوينتا سوسيال. كوينتا سوسيال ما غادي يقطعوا لك حتى شي حاجه. هذه من جهه. من جهه ثانيه كاين الا انت عندك النومينا دوميسيليا، يعني النومينا كتدخل دائما عندهم وكيعطيوك واحد الترخيطه ديال ديبيتو. هذيك ديال ديبيتو راه كتكون غراتويتا، وكيقول لك خاصك تكون عندك ترخيطه اخرى ديال كريديتو. هاد الترخيطه كريديتو اشنو كيخصك دير بها؟ كتقدى بها مثلا 2 ديال المرات في الشهر، وسميتو وتا هي كتكون غراتويتا. وهاد الترخيطه د كريديتو علاش كريديتو؟ حيت ملي تتقدى ما تيقطعوش لك ديك الساعه مثلا من الكونط، ما كيقطعوا لك حتى واحد في الشهر. كنهضروا على بانكيا مثلا. هادشي اللي كدير، عندك ترخيطه ديبيتو وعندك ترخيطه كريديتو وكلهم كيطلعوا عليك 0 اورو. علاش؟ اولا الا عندك نومينا دائما وعندك شي ريسيبو تا هو تتخلصو من لاكايشه من بانكيا، فانت كتعفى من هذوك الاقتطاعات. وكيكون عندك 2 ديال الترخيطات، وحده ديبيتو اللي هي عاديه كتقطع بها كتخلص بها دائما، وكاينه ترخيطه كريديتو فكيفرضوا عليك على الاقل واحد 2 المرات في الشهر. هاد 2 المرات تتخلص بها، ولكن الاقتطاع ما تيدوز ديك الساعه، ما كيدوز حتى واحد في الشهر الاخر يعني المقبل. الا كان عندك هاد الامتيازات فانت ما كتقطعوا لك حتى شي حاجه، 0. والنقطه الثانيه المشتركه ما بين بانكيا ولا كايشه هو مثلا مثلا عائله 2 ديال الناس، مثلا الزوج والزوجه، واحد عنده الكوينتا ديالو في البنكه في كايشه ولا في بانكيا، عنده كوينتا ديالو وما تيقطعوا ليه والو لان متوفره فيه الشروط اللي ذكرنا عليها. هذاك اللي معاه الزوجه ديالو او لا الزوجه والزوج ديالها اشنو كيديروا؟ داك اللي ما عندوش هذوك الامتيازات كيدخل مع هذاك الاخر اللي عنده الامتيازات ما تيقطعوش ليه. مثلا فرضنا الزوج عنده نومينا كتدخل كل شهر، عنده ريسيبو كيخلص مثلا الضو، تيخلص الكرا، عنده ترخيطه كريديتو، عنده ترخيطه ديبيتو. ولكن الزوجه ما عندهاش هذوك الامتيازات. مثلا الزوجه عندها واحد العمل اللي تدخل منه شي حاجه بسيطه، وما عندهاش نومينا، ما عندها حتى شي حاجه، ما عندهاش مثلا مؤهلات باش الكوينتا ديالها تكون 0 اورو. اش كدير؟ كيديروا واحد الكونت شراكه. هاد الكونت الشراكه
كيكون مستقل على الكونت ديال الزوج الاول. مثلا الزوج عنده الكونت الاول كيبقى وكيديروا واحد الكونت اخر شراكه ما بين الزوج والزوجه. وعلاش كيستاندوا باش كيفتحوا لهذيك الزوجه هذاك الكونت؟ كيستاندوا على البيانات ديال الزوج ديالها، وبهذا فهي كنقولوا ما تيتخلصوش منها، كتليبيرا من انهم ياخذوا ليها الاقتطاعات. اذا هادو واحد جوج ديال الحيل مزيانين. الناس اللي مثلا كيقطعوا لهم من لاكايشا ومن بانكيا، هادو جوج ديال الحلول مزيانه. اولا ان ممكن دير كوينتا سوسيال، يعني ما يقطعوا لك حتى شي حاجه. والثانيه هو دير كوينتا شراكه ما بين انت والباريخه ديالك، يعني الزوج والزوجه ديالو، او لا هي عندها الكوينتا وهو يدخل معها يديروا كوينتا شراكه. هذا هو حل بين الحلول باش على الاقل الانسان ما يقطعوش ليه هذوك الاقتطاعات اللي كتكون شويه ثقيله، وبالاخص دابا لان الناس محتاجه دابا الفلوس، وهما كيقطعوا اقتطاعات في الحقيقه قاصحه بزاف. اذا هذا هو الموضوع ديال الفيديو ديالنا. نتمنى انك تكون فهمتوا المعلومه الاولى راه تكون واحد الشراكه ما بين السي بي بانكيا ولا كايشا، باش السي بي غادي يدخل الداتوس وغيدخل البيانات الشخصيه ديال المنخرطين في هذه البنكتين، في هذه الجوج ديال البنك. والنقطه الثانيه كيفاش نقدروا نتخلصوا من هذه الاقتطاعات عن طريق هاد جوج تاع الحيل. اولا كوينتا سوسيال، اولا كوينتا شراكه مع الباريخه ديالك. الا عنده هو ما تيقطعوش ليه فغادي ديري كونت شراكه معاه، اولا نتيا ما تيقطعوش لك هو يدير معاك كونت شراكه، وبهذا راه ما غادي يقطعوا لك حتى هو حتى شي حاجه. وبهذا نتمنى ان الفيديو يكون واضح، وشكرا لكم.